سلام بنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ تنتمنى تكونوا بخير على خير. والموسم الشتاء زوين بزاف هاد العام. ان شاء الله بغيت نوجد واحد الشهيوه تيبغيوها المغاربة دائما. عندنا هنايا اللحم مليجات على حساب. عندي هنا بطاطا قصبيه، يعني لقيتها تجي زوينة بحال هكا، دائما تيطلبوها ليا في العمل، قلت نشاركها معكم. عندي هنايا سكينجبير جوج معلقات، عندي الخرقوم معلقه ونص، عندي البزار الابيض حيت كنت نخدمو بزار ابيض معلقه صغيرة مع مراش، عندي الملح قياس، عندي الزيت البلدية مع المائده، عندي هنايا بصيله، عندي هنايا الثومه ديالي. غنبداو على بركة الله. غادي نقطع patron شرا ليا كوكوطات. بسم الله على بركة الله. غناخذ الحيمات ديالنا على هذا الشكل هكا. غادي ناخذ بسم الله الرحمن البصيله ديالي، ناخذ العطريه ديالي حتى هي بسم الله، ناخذ الزيت على هذا الشكل، الثومه ناخذ غير شي شوية. دائما انا تندير كويس ديال الماء بسم الله بحال هكا. غادي ندير دابا الطنجره ديالي انا تقلب، ومنين غيطيب اللحم نقدروا نهزوه ونديروه بطاطا قصبيه، نقدروا نحطوه من الفوق وتنديروا شوية ديال القزبر. ملي غادي نبغي ان شاء الله نوجد تاني. شوفوا معايا انا هاد البطاطا القصبيه فضلت نديرها في الطنجره بوحديتها لحقاش باش ما تحلش، هي راه تطيب دغيا دغيا. وغادي ندير ليها انا عندي هنايا القزبر مقطع، غادي ناخذ واحد شوية الحيمه راه طابت ليا بسم الله، ناخذ واحد المريقه اللي غادي طيب ليا فيها البطيطه. هاد هي الا طيبتوها مع اللحم يا راه طاب ليا اللحم غادي تبان ليا، وانايا عندي الضياف. شوفوا غناخذ القصيبر والطنجره غتقلى، وهذه غادي نديرها وحديتها نديرو لها القزبر ماشي المعدنوس. وانتظروني ان شاء الله في الشكل النهائي باذن الله. صافي هانتوما كيف تشوفوا معايا الطاجين على حقه وطريقه والبطاطا قصبيه. تنتمنى يعجبكم هاد التفصيل. شوفوا شحال جا زوين بزاف وريحه القزبر. هانتوما شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، تنتمنى يعجبكم هاد les plats اللي تنصاوب لكم. شكرا.